دابا شو المغرب ديالنا تبارك الله قداش فيه، الشمال، الشرق، الجنوب، الغرب. اختار البلاصة اللي بغيتي انت نمشيو ليها. والله ما كرهت نخيمو في الشمال، ما كاين لا عيله ولا هادشي. وداوي لك على الزواج من تخيامات. وبما ان الشرع عطانا اربعه، والله ما كرهنا شي وحده من الشمال، وحده من الجنوب، وحده من الغرب، وحده من الشرق. انا تيبان لي غنمشي في حالاتي. صافي صافي، ريح نضحك معاك. ودوي معايا بالمعقول اصاحبي. وراه انا المعقول راه هو اللي كنقلب عليه، زعما نلقاها. ايوا الا ما لقيتيش بنت الناس في هذا الخير كامل، خذ دري. ها لا لا، ما تفهمنيش غلط، زعما دري صغير ربيه تا هو يكبر ويبدا يتسخن ليك، يبدا يعيط لك بابا وتلعب مع مايتا، هادشي اللي قصد. انا راه الغرض ديالي ماشي هو دري، انا راه الغرض ديالي ولكم جالس في الطوموبيل، تعيط لي المدام، جيب معاك التيل، جيب معاك البوطه، جيب معاك سنيده، نقول لها مرحبا. ولا نكون غادي في الزنقة ويعيطوا لي الدراري صحابي، يلا تقهوى معنا، نقول لهم لا لا، مجوج، خصني ندخل عند المدام. واس محمد. اسمح لي تحمست شويه. دابا اش بان لك اللي جبت لك هاد البنات كاملين حتى بين عينك؟ فينهم؟ وفي l'application. application؟ Meuse. Meuse؟ هاك. ورا نشوف Meuse، l'application اللي غادي تلقى فيها الشريك ديال حياتك، اللي تزوجوا فيها اكثر من 620 الف واحد، وبطبيعة الحال مسلمين وقرابين ليك. télécharger l'application والله يجعل كل شيء مبارك ومسعود.